في الجزء الثاني من فيلمنا الوثائقي الذي نحاول من خلاله إسقاط ادعاءات في تاريخ الحضارة البشرية نجحت في غرس مفاهيم خاطئة عن تاريخ الحضارة البشرية، فأصبحت من المسلم بها في ذاكرة التاريخ البشري عن البداية الأولى للحضارة البشرية. وفي الجزء الأول تحدثنا عن اكتشافات كهوف تاصيل ونقوشها التي حيرت المختصين والعلماء، ليس فيما تتضمنه فقط، بل في العمر الذي أظهرته نتائج الفحص العلمي بأنه يتجاوز 30,000 عام، مما ينسف الفكرة القائمة على أن بداية ظهور أول حضارة بشرية كانت منذ ما يقرب من 7,000 عام، ويثبت أن التاريخ البشري ربما يكون قد سبق هذا بفترة زمنية طويلة جدا. في هذا الجزء سنستعرض معكم اكتشافات تاريخية حيرت العلماء والمختصين في كيفية بنائها وتصميمها في حقب تاريخية قديمة لم يكن الإنسان يمتلك وقتها التكنولوجيا التي تساعده على ذلك كما هو مفترض. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. سنبدأ معكم من كوبيكلي تيبيه على قمة جبلية تبعد حوالي 15 كيلومترا جنوبي شرق ولاية شانلي أورفا التركية. يتربع موقع كوبيكلي تيبيه الأثري الذي يعود تاريخه إلى العصر الحجري قبل 12,000 سنة. تم اكتشاف موقع كوبيكلي تيبيه عام 1963 خلال عمليات حفر قام بها علماء آثار في كل من جامعتي إسطنبول التركية وشيكاغو الأمريكية. منذ العام 1995 لا تزال أعمال الحفر منتظمة في موقع كوبيكلي تيبيه من قبل علماء المعهد الألماني للآثار ومتحف شانلي أورفا التركية، وقد أظهرت أعمال الحفر المشتركة بين العلماء والباحثين الألمان والأتراك منشآت معمارية تتراوح أقطارها بين 10 و30 متراً، تتكون من نصب حجرية ضخمة على شكل صليب دون رأس على هيئة حرف تي، وموضوعة بشكل دائري أو بيضاوي، وعليها رسومات حيوانات برية، إضافة إلى هياكل بشرية وحيوانية أخرى متعددة. كما تتضمن تلك الرسوم هيكلا بشريا بطول 65 سنتيمترا يعتقد أن تاريخه يعود إلى ما قبل 12,000 سنة. يرى المؤرخون بأن الشكل العام للمباني الموجودة على شكل حرف تي ما هو إلا تجريد للشكل الإنساني، حيث الرأس والجسد وبعضها له يدان على الجانبين، كما أن الرسوم على هذه النصب بأشكال حيوانية ورموز ربما تشكل نوعا من وسائل التواصل بين زوار هذه المواقع في العصور الحجرية، نظرا لتكرار بعض الرموز والأشكال بعينها. أما عن الأشكال الحيوانية المنحوتة فهي الخنزير والثعلب والأفعى والأسد والثور والغزال والطيور والزواحف. ولا تزال معاني وتأويلات هذه المنحوتات من حيوانات ورموز غير واضحة وغامضة حتى الآن، فنحن لا نعرف إن كانت ذات دلالات محددة عقائدية أو دينية أو اجتماعية، أم أنها مجرد أعمال فنية دون دلالات ميثولوجية. مدير الثقافة والسياحة التركي في ولاية شانلي أورفا السيد أيدن أرسلان قال في حديث للأناضول إن موقع كوبيكلي تيبيه هو أهم اكتشاف أثري في العالم، كونه يضم أقدم الآثار المعمارية التي يعود تاريخها إلى 12,000 سنة. وأضاف أرسلان قائلا: المعطيات الأولية أظهرت أن الموقع كان عبارة عن معبد كبير، والسؤال الأهم يدور حول كيفية عثور الناس قبل 12,000 سنة على التكنولوجيا التي ساعدت على إنشاء كوبيكلي تيبيه، لأن كتب التاريخ علمتنا بأن الناس كانوا بدائيين في تلك الحقبة من التاريخ.
وبمقياس المقارنة التاريخية وقبل التاريخية نجد أن 12,000 سنة تعني 5,500 عام قبل بداية بناء أحجار الكرانك، وقبل 6,500 سنة من ظهور أولى المدن السومرية، وقبل 7,500 سنة من بناء الهرم الأكبر في الجيزة، بل إنها أقدم ب1000 سنة من ظهور أول المدن وأقدم المدن التاريخية مدينة أريحا، وهي إحدى أقدم المدن الحضارية المعروفة في التاريخ البشري. ديرنكويو في تركيا. ديرنكويو أو مدينة الجن، تم اكتشاف هذه المدينة من طرف السائحين التونسي محمد شيخي والمغربي حسن أسهاد تحت الأرض بمحافظة نوشهر في منطقة وسط الأناضول بتركيا على عمق يمتد ل51 متراً. فأصبح هذا الاكتشاف الأثري من غرائب وعجائب الدنيا، وأحد الاكتشافات الأثرية الأكثر إثارة للفضول في العالم، ليضاف سر جديد آخر إلى أسرار العالم القديم. تمت تسمية هذه المدينة بديرنكويو، والتي تعني البئر العميق نظراً لحجمها الكبير وعمقها الطويل تحت الأرض، وتعرف أيضاً بمدينة الجن. تعتبر مدينة ديرنكويو تحفة معمارية متقنة التصميم، فهي إلى جانب احتوائها على مساكن للعيش وأماكن لطبخ الطعام وممرات، فإنها ضمت أيضا غرفا لعصر النبيذ واسطبلات للحيوانات وغرفا دينية لممارسة الطقوس والشعائر الدينية، وحتى مقابر كبيرة لدفن الموتى. فمن الواضح أن الهدف من بناء هذه المدينة تحت الأرض هو الاحتماء والتخفي من أي خطر ما، حيث كانت بمداخل هذه المدينة صخور كبيرة تتدحرج لسد المنافذ ومنع دخول أي خطر. هندسة مدينة ديرنكويو صعبة ودقيقة ومدهشة، فهي مبنية داخل صخور بركانية لينة، الأمر الذي يتطلب بناء أعمدة أساس كي تتحمل طبقات الأرض، مما يعني أنها بنيت من مواد بناء دقيقة جدا، حيث تم التعامل مع تلك الصخور بعناية فائقة. يقول المهندسون أن بناء ديرنكويو هو تحد كبير لأي حضارة، وهذا العمل في تلك الأيام الموغلة في القدم يبدو إعجازا ولا يقل عن أهرامات الجيزة، لأنه عمل يوصف بأنه في غاية الإتقان، الأمر الذي يصعب على العقل استيعاب طريقة بنائه. والمثير للدهشة هو عدم وقوع كوارث انسدادية في سراديب أو ممرات ديرنكويو، وبالتشكيك في أن سكان المدينة قد امتلكوا أي من أنواع التكنولوجيا أو طبيعة سكان ديرنكويو في كونهم ليسوا من البشر، الأمر الذي جعل العلماء في حيرة تامة عن طبيعتهم البشرية، أو إذا ما تم الاستعانة بحضارات أخرى. يؤكد المهندسون المختصون في إعادة بناء الحضارات أن إعادة بناء ديرنكويو الجديدة يعتبر مهمة شبه مستحيلة، حتى لو استخدمت في بنائها آلات ومعدات العصر الحديث. وكالعادة في مثل هذه الاكتشافات ظهرت العديد من النظريات التي حاولت فهم وتفسير وجود هذا الاكتشاف، حيث ذهب بعض العلماء إلى أن البشر لا يمكن لهم في العصور القديمة وبوسائل بدائية بناء مدينة مثل ديرنكويو، فقد افترض بعضهم أن ديرنكويو بنيت بواسطة كيانات خارقة وذكية، خصوصا أن الناس يعتقدون بامتلاك الجن لقدرات خارقة. لتبقى ديرنكويو إحدى غرائب عالمنا المليء بالأسرار، ولغزا غامضا يضاف إلى سلسلة من الأسرار والغموض الذي يلف أماكن كثيرة حول العالم، وهي تمثل تحديا قويا لقدراتنا على البحث والمعرفة. لماذا بنيت ديرنكويو؟ ومن هم الذين قاموا ببنائها؟ وما الغرض منها؟ لا أحد يعرف حتى الآن. شبكة أنفاق العصر الحجري في أوروبا. عدد لا يحصى من الأنفاق تحت الأرض اكتشفها علماء الآثار لأولئك الذين عاشوا في العصر الحجري قبل 12,000 سنة، وتمتد في أنحاء أوروبا من اسكتلندا حتى تركيا. بنيت هذه الأنفاق بأسلوب هندسي متطور ومحير في الوقت نفسه، يعكس أنها نتاج حضارة بشرية كانت أكثر تطورا مما نحن عليه الآن. فهل تعتبر هذه الأنفاق دليلا آخر على ثقافة لحضارة ضائعة كانت تقطن أوروبا في العصور القديمة؟
منذ أكثر من 12,000 سنة بدأ الأوروبيون القدماء في بناء أنفاق ضخمة تحت الأرض في جميع أنحاء القارة. لا أحد يعرف لماذا وكيف بنيت هذه الأنفاق، ولكنها تبقى واحدة من أكثر الأشياء التي لا تصدق لأنها بنيت منذ آلاف السنين. عثر علماء الآثار في ألمانيا اليوم على آلاف الأمتار من الأنفاق تحت الأرض التي يعود تاريخها إلى العصر الحجري. انتشرت هذه الأنفاق في جميع أنحاء أوروبا، حيث أنها تمتد من اسكتلندا إلى تركيا. ويعد هذا الاكتشاف مثارا للجدل والتساؤل معا لدى علماء التاريخ القديم. فما هو الهدف من بناء أنفاق كهذه؟ وما هي الوظيفة التي كانت تخدم بها الإنسان الذي عاش قبل 12,000 سنة؟ هل كانت تستخدم كملاجئ ضد الأخطار والتهديدات الخارجية كالغزو والكوارث الطبيعية؟ تظهر أنفاق العصر الحجري أن المجتمعات التي كانت تعيش في تلك الفترة لم يكونوا مجرد بدائيين يمتهنون الصيد، ويرى الباحثون أن إنشاء تلك الأنفاق على هذا النحو يشكل لغزاً حضارياً كبيراً. يقول عالم الآثار الألماني الدكتور هاينريش كوش في كتابه عن الأنفاق السرية تحت الأرض للعالم القديم إن هناك أدلة تاريخية عن وجود شبكة من الأنفاق تشمل كل القارة الأوروبية ترجع إلى العصر الحجري، ويرى أنه تم العثور في إقليم بافاريا وحده على شبكات أنفاق تمتد ل700 متر تقريباً، وفي النمسا توجد شبكة أخرى تمتد ل350 متراً. ومن المثير للاهتمام أن العديد من هذه الأنفاق الكبيرة لا تزال موجودة في جميع أنحاء أوروبا. يضيف الدكتور كوش: كان هناك الآلاف من الأنفاق في جميع أنحاء أوروبا من الشمال إلى اسكتلندا في البحر الأبيض المتوسط. هناك غرف مبعثرة أكبر في بعض الأماكن وتخدم إما للراحة ربما كغرف معيشة أو كغرف تخزين، لم يتم إنشاؤها بشكل منفصل، لكنها شكلت معا شبكة واسعة تحت الأرض. يستمر الدكتور جوش في حديثه عن الأنفاق قائلاً: ترتبط العديد من الغرف بأماكن مثيرة للاهتمام أو مستوطنات قديمة تقع مداخل النفق بالقرب من المنازل الزراعية القديمة، بالقرب من الكنائس العتيقة والمقابر، أو في وسط الغابات. بنيت هذه الأنفاق من قبل الناس الذين يعرفون بالضبط ما كانوا يفعلون. كان بناة الأنفاق مستعدين بشكل جيد لإنشاء أنفاق، بحيث بقيت هذه الطرق السريعة العملاقة تحت الأرض لعشرات الآلاف من السنين. في الواقع استخدم البناؤون القدامى طريقة بناء متعرجة سمحت للأنفاق بمقاومة الوزن الأقصى للغطاء الزائد. وفي الأخير متابعين، وبعد كل ما استعرضناه معكم، هل لا يزال منكم من يعتقد اعتقادا جازما بأن تاريخ الحضارة الإنسانية لم يبدأ إلا منذ ما يقرب من 7,000 عام؟ ربما لا يزال التاريخ البشري يخبئ لنا الكثير من المفاجآت والألغاز التي لم تكتشف إلى الآن.